الالوان الصيفية اللي احنا وفرناها لكم هو اللون الاصفر. اكيد وفرنا لكم اياه بهال design، دشداشه نسائية ب design مختلف، قياسه يكون free size وتلبس الكل ب quality عالي وبانسب الاسعار. اذا حبيتي هاللون طلبية اونلاين. شوفوا لي هالموديل وجماله، الصيف والوانه. وكالة ارابيلا وفرت لك موديلات نار، الوانها كلش حلوة ومميزه. اول شيء شوفوا لي تفاصيل هالقماش هذا اللي يجنن، كلش حلو وبعده الوان، تكون لاستيك بالصدر. الالوان اللي انت تحبيها موفريها، خليك متابعه. شوفوا لي اللون اللي يكون جوزي الرصاصي، يعني مغرمه مغرمه كلش بهالالوان اني. اللون الخردلي واللون اللي هو البنفسجي واللون الزيتوني. هالقطع المميزة اذا حبيتيها تقدري تطلبيها من وكالتنا او تنورين. اكيد مضمون من عندنا. تفاصيل هالدشداشه ما يحتاج شنو عيده.